كده الذرة خالص اهو. نغرس السكينه كده تلاقي دخلت معاها. احنا بنحط القشريه دي عشان ريحه الذره تبقى فيها كده. هي كده خلصت. نطفي عليها. الذره ده بقى بيتاكل ازاي يا حموزه؟ ليه انت مش عايزه كده تصور معاكي؟ هصور يا دودو يلا. الذره ده بيتاكل ازاي؟ انا هاكل. يتحط عليه ملح ويتاكل كده. بس هو سخن دلوقتي. بس بيبرد شويه، نحط عليه شويه ملح وليه انت مش عايزه ويتاكل. ليه انت مش عايزه تخزين النور؟ ماما وانا هاكل الاتنين دول؟ اللي انت عايزه يا حمزه. بس بص بقى، هو حمزه بيحبه مفروك كده زي باباه. بابا بيحب يفركوا كده. عشان سنانهم متكسره. صح يا حموزه؟ بيتاكل كده. يتحط عليه شويه ملح. احط ده وانا بقى بحط بقى اجيب ده كده اهو. ماشي، نجيب شويه ملح كده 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 كده. هقطعه بقى. النهون ده بس ده بتاعك. وش ساعة. كل ده بتاعك وده بتاعه. ساعة ما تخلص هجيب لك كمان. خلاص يلا. ايه رايك بقى؟ ايه رايك يا حموز؟ تفحه. الذره ده تفحه صح؟ انت بتحبه صح؟ خفت الباب.